بلدي الكحة الناشفة يعني. وبيتكون من مجموعة من المواد الفعالة اللي بتساعد على تهدئة الكحة والرشح. من أهم المواد دي الهيدروكلوريك والهيدروبروميد وفينيل إفرين. دي المواد الأساسية اللي موجودة فيه. مادة كمان اسمها فينرامين. الكلوروفينرامين دول الأربع مواد اللي بيتكون منهم دواء كوديلور. الحقيقة استخدامه زي ما قلنا إنه بيساعد في علاج الكحة الناشفة جدا الخاصة أو الناتجة عن الرشح وغير الرشح. إنه بيستخدم كمهدئ لتهدئة أو مسكن لتهدئة السعال، يعني الكحة الزايدة جدا اللي بتبقى عند الناس، فلما بتاخد منه معلقة بيهدي الكحة دي بسبب مادة الهيدروبروميد. وبيستخدم لتخفيف احتقان الأنف وانسداد الأغشية المخاطية في الجهاز التنفسي. كمان بيساعد في علاج السعال الجاف اللي من غير رشح، لأنه بيساعد على انقباض الأوعية الدموية الصغيرة. ده بالنسبة لدواعي الاستعمال. الجرعة المسموحة بيها في الشراب للبالغين معلقتين صغيرين لمدة 3 أيام. الجرعة المسموح بها للأطفال أكتر من 6 سنين معلقة صغيرة من الدواء ده لمدة 4 أيام يوميا. تمام. أما بالنسبة للآثار الجانبية، فكل دواء طبعا ليه العديد من الآثار الجانبية لأنه عبارة عن مكونات مش طبيعية. الآثار الجانبية: الشعور بالإمساك البسيط وآلام في المعدة، الإصابة بالطفح الجلدي والحساسية، الشعور بعدم الراحة والارتباك، الإحساس الدايم بالدوخة والدوار، التعرض لبعض الاضطرابات في الجهاز العصبي. طبعا لازم بيكون له تأثير شديد جدا. أما بقى عن موانع استخدام شراب كوديلار، فبيحذر منه أو يحذر منه استعماله الأشخاص اللي بيعانوا من الحساسية المفرطة لأحد المكونات. لو تلاحظوا دايما بيبقى في الجزئية دي في موانع الاستعمال. من موانع الاستعمال أيضا إن هو بيحظر استخدامه أو استعماله للأطفال اللي أقل من 6 سنين، بيحظر استخدامه أثناء قيادة السيارة، لأن زي ما قلنا إنه بيأثر على الأعصاب وبيعمل دوخة وعدم اتزان أو دوار. عدم استعماله للأشخاص اللي بيعانوا من قصور في الكلى واللي بيعانوا من تدهور في وظائف الكبد. خلي بالنا يا جماعة من النقطتين دول مهمين جدا. كمان مرضى ضغط الدم المرتفع، لأنه بيأثر وبيعمل على ارتفاع ضغط الدم زيادة، فهتبقى كارثة. يحظر من تناوله الأشخاص اللي ليهم مشاكل في القلب والأوعية الدموية، واللي بيعانوا من مشاكل أو قصور في الغدة الدرقية، ومرضى داء السكري أو مرض السكر. أيضا المدخنين اللي بيعانوا من مشكلة السعال المزمن، الكحة المستمرة بسبب التدخين، والأشخاص اللي بيعانوا من مرض الجلوكوما برضو يخلوا بالهم كويس جدا. إن شاء الله بعد كده هنبقى نعمل حلقات عن الأمراض دي. كمان بيحظر من استخدامه الأشخاص اللي بيعانوا من مرض انسداد الأمعاء. بكده نكونوا وفينا لشراب الكوديلار أو دواء الكوديلار. أتمنى أكون أفدتكم بشيء. نلتقي إن شاء الله في حلقة قادمة، وإلى اللقاء.